أبع أحمد نملاد نكيل يمين وث العسكر النية بعد نفرغ بيسون نفرغ القب صروح وحدة سيكون كده حمد واحد وحدنا نملاد غادينا ثمن نسبيطار يا السبيطار ديما يقيلها في نملاد دينا ونا لاطاسوس نعاود وبعد أحمد حقتني والفرا كاس مترين والفرا ينكس القرب والف كذا بعد لحقن العسكرني قبل نوض أدوار العسكرني يغل حاجة مكين الحافظ والباقية روح دخل لهم بسكات الحوش قالوا مولا الحافظ شعبان لوتي دوالاني روح دخل لهم بسكات ولا المهمة وغادي دخلت العسكر سي المجهود لا تشوف هذا ولاي إلا ما هدو ولاي إلا ما هدو ولاي يسن باخذنا لهم بسكات لها مما لا رجبون المزرعة كيسن نكب ضاد باش نعاود غاس نعاود تيتادينا فقط يوني مانوفري انواع وغلط غير انواع الحنفي اثر مليونيه شويه غادي يبدي شي ابري يمانوفري كشتي الى كيلاس وذاك شيو خاطر تصدم كان يجي لنا كي نيجي ما كيخدم لهم باش كدينا جوانيد رجمو ودوينا نسنور كروزاريك شو ننتظر كروزاريك يتنرا شكل بارود يطردق ولا اللي راهو فوريك من الدروح البارد نزورن ونمزرا كيس نملال دينا هكا السيدي غيوني يخدم لك كيلاس النيا وبعد يوثق كشيبو انت جاوز كشيبو خاطر ثقيل وبعد يغني يصوص الاخبار يا روبلي الغورسن ينسى هالشيء الحس لا شوف خاطر هو المزاك الحنفي يند مشيت لها وبعد سني صح ثابتنا العسكري حقد وفي كذا تصل الوقت خاطر سي مشي دوالن وبني مجراح نسن بالامور سن بعد والن يمدي حق العسكرني لقى النوث نقول كيني راه يوثن صار ندخلوا لي مجوره في الجروب هذا ما عندهم ولايه مجوره خاطر الساكي دوالن ديما قلتي نولي شي سبيطار اشقر شي سبيطار شي شوريتي دروحل شي شويه دوالن ابا نقول يعني ودي مجوره مازال صونا هادشي الحاجة تقول ذاك وبظن نوثي ثاني اش ميس نوث وكي كيني حمد إنك مانيش مولف نضرب بالمترايت الكاريك ساعة باسكو الكاريك كثير الخضر الخضر يموت يسد احمر بيضاء سني با ريوي ثلا كيلو ثاص الكارانيا وبعد وسد يغمك شي حاجة يديكو في لاكرونديا دكراسنت اشي ثاني يبدا شي وينات مهدو بلاي شي مهدو بلاي هاكي قلا مهدو بلا حنا اللي زوق في مرة سيدي وبعد يقبل البارود فريمون الفرق هذا مقرب لي بانتراسيون لي فيزيك لي رونت الدحيح رب العالمين ابها صدراكيا هذا هو بعد نديت روبليين هذا شو البيلون وبعد نروبلي كاين روبلي روح هذا روح هذا رياضه ثدرت الناقص شي سور وبعد حمدني نروح خاطر حمد كي يدي بوي هارون نروح داور ثدرت وقيل دشما والله ربي شلون ما ثدرنا دشما شي هذا هو البيلون اللي سماه كاين البيلون العسكر يفضل اخبار السنيه عطاش يموتن المهندين واحد 4 بلا مجرح يموتون لوفيسي ديالنا اجودان هذا شوت اجودان وين راني ديك موت يموت وين جدينا لكن كي لاباز وين نغاتي بدا الجوالو وين ديك ذاكينيا منك الجود وين يدي فال الاخبار وبعد لنا 14 واحد قرن اكثر قموتن بلا مجرح الكونفوا لي كونفوا يسمى الاول لي كونفوا ثمنا إبليسي وين ثانية مهدو بلاي مهدو بلاي إبليسي طرب بالك كيجي ذيا لا نقول الأخضر يغلي وين الأحمر بالأخضر او ديبار الأخضر يغلي الأحمر بيدنا